السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان كريم عليكم وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض الزبادي كده اللي على وشه قشطة. بصوا ما شاء الله سمك القشطة قد ايه. هنعمله مع بعض، هيطلع ناعم وجميل ومتماسك كده زي ما انتم شايفين، ومن غير اي اسرار، لا بطريقة بسيطة جدا، وهيطلع معاكي حلو جدا زي ما انت شايفة كده. يلا بينا عشان نبدأ الفيديو بتاعنا من البداية كده ونقول بسم الله. طبعا في البداية خالص عندي لتر من الحليب، وكمان عندي كوباية من الزبادي العادية خالص اللي بنشتريها من اللبان. بعد كده هنجيب شفشق الخلاط بتاعنا ونحط فيه لتر الحليب كده. طبعا الحليب يكون بخيره بقى بالقشطة بتاعته بكل حاجة يعني. وبعد كده هفضي عليه كوباية الزبادي اللي عندي. يستحسن طبعا يكون الزبادي بلدي، بلاش تجيبي الزبادي اللي هو في السوبر ماركت اللي هو بتاع الشركات. لا البلدي بيبقى احلى في النتيجة، بتبقى نتيجته حلوة. التاني ممكن هينفع بس ممكن هيبقى فيه مية كتير، مش هيبقى متماسك كده زي ما انت شايفاه. لا هو البلدي حلو جدا. بعد ما ضربناه كام ضربة كده خفيفة في الخلاط وامتزج كله كده مع بعضه، نجيب بقى الكوبايات العادية اللي عندك وابدأي ان انت صبي فيها الخليط بتاع الزبادي ده زي ما انت شايفه كده. طبعا مقدار الكوبايات براحتك، عايزه تعملي نص الكوبايه، عايزه تعملي 3/4 الكوبايه كلها زي ما انا عامله كده، براحتك زي ما انت عايزه. هنكب الكميه كلها كده في الكوبايات، ودي اخر واحده معانا اهي. طبعا اللي فاضل هنوزعه على باقي الكوبايات. اهم حاجه بقى واهم يعني تكه كده في الزبادي، حاجه بسيطه جدا. هنجيب الصينيه بتاعتنا، ويستحسن ان هي تكون صينيه ألمونيا. هاتيها ورصي فيها كده الكوبايات بتاعه الزبادي. وبعد كده هتكوني حاطه براد الشاي على النار، امليه ميه كده وخليها تغلي على النار كويس جدا. اول ما الميه تغلي شيليها وابدأي انزلي بيها في الصينيه، يعني حطي مقدار كده يعني يعتبر 3/4 او ربع الكوبايه كده، يوصل لربع الكوبايات كده الميه المغليه دي زي ما انت شايفه كده. وبعد كده نغطيها كده بورق الفويل، غطيها كويس جدا. وبعد كده يكون عندك الفرن بقى علشان تسهلي بقى عملية التخمير على نفسك ويبقى سهل وحلو كده ويطلع النتيجة مظبوطة. شغلي الفرن دقيقتين بالظبط، يعني دقيقتين بالظبط كده يا دوبك يسخن معايا سخونية بسيطة، ودخلي فيها الزبادي وسيبيه ليلة كاملة. يعني ده انا كنت عاملاه من العصر كده، فتحت عليه تاني يوم الصبح زي ما انتوا شايفين كده. بصوا ما شاء الله تماسك جدا معايا. يعني يا دوبك انا بقلب الكوبايه ما فيش حتى ولا ميه ولا اي حاجه نازله منه، يعني ما شاء الله متماسك جدا. اللهم بارك، انجح زبادي عملته بصراحه، حاجه كده تحفه. اللهم بارك ما شاء الله يعني عليه. بصي نتيجته حلوه جدا. طبعا غير الطعم حلو جدا. يعني زبادي يعتبر ان احنا برضو وفرنا، يعني كيلو اللبن عامل لنا يعني يعمل دلوقتي حوالي 22 جنيه، احنا عملنا 6 كوبايات من الزبادي. كوباية الزبادي اللي هتجيبيها بالحجم ده مش هتقل عن 7 جنيه بره، فطبعا يعتبر برضو ان انتي وفرتي شوية. عملناه بكل سهولة زي ما انتوا شايفين ما شاء الله، والنتيجة طلعت مرضية جدا. غير القشطة بقى وكمية القشطة الحلوة كده اللي على وش كوباية الزبادي حلوة جدا. دي كانت وصفتي النهارده للزبادي، يا رب تكون عجبتك. جربيها بقى واعمليها بايديكي في البيت، اوفر كتير ليك ان شاء الله، وانضف طبعا وطعم احلى كتير. ما تنسيش بقى اللايك والاشتراك في القناه علشان يوصلك الفيديو اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم.